السلام عليكم بونجور ا توس مرحبا بكم معايا في نوتر شان اسكو. هي واحد لاشين اللي غادي نبدا نبارطاجي فيها تو سكي انفورماتيك. اول فورماسيون قررنا اننا نبداو بها هي لي باز دو دوني ريلاسيونيل. الوغ قبل ما نبداو خصنا نعرفوا علاش غادي نخدموا بلي باز دو دوني وعلاش تنخدموا به. الوغ بوغ سولا قررنا ان نديرو واحد البريزونطاسيون على لي سيستيم d'information. Alors, comme un plan, عندنا premièrement غادي نعرفوا la notion d'information. Deuxièmement غادي نعرفوا l'importance de l'information. Par la suite, le système d'information et les parties prenantes واحد système d'information, les différents niveaux d'utilisation et à la fin un exemple de système d'information. Alors, أول حاجة غادي نبداو بها هي notion de l'information. Alors باش نعرفوا la notion d'information خاصنا نديرو واحد الكومباريزون ما بين دوني et information. شنو هي دوني شنو هي information. alors الا جيت عطيتكم هاد لا سيري دي شان دو كاركتير وقلت لكم شاكان منا غادي انتربريتيها بلا فاصون اللي غادا تبان لي. alors يقدر واحد يقول لنا فوالا تتبان لي هاد لاشين دو كاركتير كوم ان مو باس. لوتر غادي يقول باغ اكزومبل ان ايدونتيفيون ديال اوتوموبيل اكسيتيرا. alors chacun غادي انتربريتيها بلا فاصون اللي غادا تبان ليه. باغ كونطخ الا جينا وعطينا هاد التصويره غنكونوا كاملين متفقين سي كو هاد التصويره راه تايدونتيفي واحد لوطوموبيل. الوغ كون كونكلوزيون la différence ما بين l'information et donnée c'est que l'information c'est une donnée qui a un sens. alors l'information c'est une donnée mais عندها واحد الكونتكست عطاتنا واحد لو سونس. alors تنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. deuxièmement خاصنا نعرفوا l'importance de l'information. alors l'information a une valeur variable selon l'importance et son ancienneté. alors كيفما تيبان لكم في الشكل اللي في الجنب هنايا باغ اكزومبل نفترضوا هذه واحد السوسيتي اللي عندها لي دوني ديال شيفر دافير ديالها ديال لي زاني ديال 5 ديال لي زاني القدام يعني 2015 16 17 18 و 19. الوغ هاد لانفورماسيون فاش غادا تقدر تعاون لينا السوسيتي يعني شيفر دافير. الناس اللي ما تعرفوش شنو هو شيفر دافير يعني نقدروا نقولوا لهم انه شحال بعتي في العام يعني شحال بعتي في العام. الوغ هاد لانفورماسيون تقدر تعاون الشركه بانها تعرف باغ اكزومبل كيفاش غادي البروغريسيون ديالها يعني شيفر دافير كيفاش غادي بارابور لي زاني واش حنا غادي شيفر دافير ديالنا غادي تيطلع بحال مثلا في هاد لوكا واش غادي تيطلع ولا الشيفر دافير غادي تينزل. الوغ هاد لانفورماسيون غادي تعطي السوسيتي واحد ليدي على اشنو خاصها دير. باغ اكزومبل مثلا الا كان شيفر دافير غادي تينزل اشنو خاصها دير باش تطلعو اكسيتيرا. l'autre point c'est que l'information est omniprésente grâce au social media يعني الناس غير تتبوستي تطلع في لي بوست الناس غير تتبوبليي لي جيم لي كومونتير يوتيوب يعني l'information ولات partout. et en plus l'internet des objets. الناس اللي ما عارفينش l'internet des objets يعني الاشياء ما عرفتش بالعربيه ولكن المهم يعني toutes les objets غادي يكونوا كونيكتي للانترنت ويمكن لك تحكم بهم à distance. maintenant غادي ندوزو la notion des systèmes d'information. alors dans une société principalement تيكون عندنا plusieurs systèmes. premier système c'est le système de pilotage. هاد système de pilotage يعني هما l'ensemble par exemple ديال les responsables مثلا واحد الديريكتور يعني هما الناس اللي تيعطيونا لي زوردر يعني هما الناس اللي تيجينيريو لي ديسيزيون تيعطيو لي زوردر. كاين سيستم ثاني واللي هو سيستم اوبيرون. سيستم اوبيرون تيتمثل فيه لي زومبلويي لي زوفريي اكسيتيرا. باغ اكزومبل ان ريسبونسابل داشا يعني الريسبونسابل داشا هو داك لومبلويي اللي تيكون ريسبونسابل على لي زاشا ديال السوسيتي. هاد السيستم تي اكزيكوتي لي طاش هاد لي طاش لي دوني با لو سيستم دو بيلوتاج. alors entre les deux تيكون عندنا لو سيستم دانفورماسيون.
système d'information هو l'ensemble نقدروا نشوفوا définition ديالو اللي هو l'ensemble organisé de ressources qui permet de collecter, stocker, traiter et distribuer de l'information. Alors باش يبان لينا مزيان لا ديفينيسيون خاصنا نشوفوا شاك طاش اللي تيديرها لنا السيستم دانفورماسيون نعرفوا كيفاش يديرها. هاد لي طاش ولا لي ميسيون ديال السيستم دانفورماسيون premièrement عندنا الكوليكسيون ديال l'information. Alors collecter l'information. Collecter l'information يقدر يكون من un source interne ou bien externe. Interne ça veut dire تينتمي لينا للسوسيتي باغ اكزومبل الريسبونسابل داشا فاش غادي يعمر لينا واحد الفورميلار في واحد لابليكاسيون ويب ديالنا كونسيرنون واحد كليون دوني مثلا لو برودوي اللي شرا هاد الكليون الكونتيتي توتال ديال الكوموند تنقولوا انه سورس انترن يعني سيزاها الريسبونسابل داشا. يقدر يكون اكسترن باغ اكزومبل فاش ندير واحد لاشا ا ديستونس من علي اكسبريس او بيان بانغود او بيان امازون تنعمر واحد الفورميلار تنعمر باغ اكزومبل برودوي سويتي اكسيتيرا في هاد اللقطه تنكون تعتبر واحد source externe d'information. ثاني حاجه تجي موراها هي ستوكاج. الوغ غادي نستوكيو هاد لي زانفورماسيون فين غادي نستوكيوهم؟ غادي نستوكيوهم غالبا في اون باز دو دوني. الوغ هاد لي زانفورماسيون غادي نستوكيو ابري غادي دار عليهم ليطاب الثالثه وهي ليطاب ديال التريتمون. الوغ traiter pour produire des informations à partir des données stockées اللي غادي من بعد السوسيتي غادا تستغلهم باش تعطينا دي ديسيزيون تعطينا شي حوايج اللي غادي ينفعوا السوسيتي باغ لا سويت. اخر حاجه في لو رول دي سيستيم دانفورماسيون وهي restituer ou bien diffuser de l'information. Diffuser par exemple par exemple غادي diffuser l'information par mail ou bien par papier. هاد لي انفورماسيون غادي يخدم بهم لو سيستيم دو بيلوتاج باش يعطينا دي زوردر اللي غادي يعاونوا السوسيتي باغ اكزومبل كيما قلنا انها تاوغمونطي لو شيفر دافير هاد العام. باغ لا سويت تجي لي بارتي برونون دو سيستيم دانفورماسيون يعني الناس اللي تيخدموا بالسيستيم دانفورماسيون ولا الناس اللي تيشاركوا في هاد السيستيم دانفورماسيون. Premièrement, qui est producteur ou bien le consommateur des systèmes d'information. يقدر يكون personne, machine ou logiciel. هاد لي دو يقدروا يكونوا interne ou bien externe. Interne تتمثل في un cadre par exemple. Par exemple كيف ما قلنا قبيله responsable d'achat. كما يقدر يكون le directeur. كاين externe يقدر يكون le client ou bien le fournisseur. Le client c'est le cas d'Amazon ou bien AliExpress. Le gestionnaire de SI, c'est le responsable du système d'information, même l'évolution de la sécurité. Troisièmement, c'est l'informaticien. Il peut être interne ou bien externe. Interne, le cas si la société a un service informatique, un service informatique où elle a développé, où elle a programmé un système d'information de A à Z. يقدر يكون externe يعني غادي نديستريبيو هاد سوليوشن اون اوتر سوسيتي باش تقادها لينا. هاد السوسيتي تقدر تكون دي سبيسياليتي انفورماتيك. بالنسبه لي ديفيرون نيفو ديوتيليزاسيون ديال سيستيم دانفورماسيون اون جينيرال عندنا دو يوتيليزاسيون. كاين première utilisation c'est par le système opérant يعني غادي يدير لنا البرودكسيون ديال لانفورماسيون. باغ اكزومبل كيما قلنا الريسبونسابل داجا فاش غادي يعمر هذاك الفورمولير سي كو هاد لا بيرسون اشترى هاد البرودوي هاد الكونتيتي هاد التوتال ديال لانفورماسيون ملي غادي يوريك على سابميت هاد لي دوني غادي نستوكاو يعني سي كو هاد ليوتيليزاسيون هي ليوتيليزاسيون ديال السيستيم opérant. Qui est la deuxième utilisation? Il y a l'utilisation du système de pilotage. Alors, le système de pilotage, à partir des données les stockées dans la base de données, غادي نديرو عليهم des traitements باش غادي نعرفوا des informations. هاد les informations تقدر تأيدي لينا
لو سيستيم دو بيلوتاج انه يعطي دي زوردر لانهم غادي يعاونوا الشركه باش مثلا تحسن لو شيفر دافير ديالها. ou bien كاينين d'autres exemples اللي غادي نقدروا نعرفوهم من بعد. بالنسبه ناخذوا ان اكزومبل سيستيم دانفورماسيون نقدروا ناخذوا l'université comme un simple système d'information. Le flux physique ديال هذا السيستيم سي هو les étudiants, les examens, les concours, les enseignants. بالنسبه للفلو دانفورماسيون يعني les informations ou bien les données اللي غادي نستوكيوهم عندنا في لا باز دو دوني يقدر يكونوا لي نون برينون دات نيسونس كود دو ماسار اكسيتيرا. دونك هذا هو لو فلو دانفورماسيون هو اللي غادي نستوكيوه في لي باز دو دوني. بالنسبه للفلو دو ديسيزيون هذا الفلو دو ديسيزيون شكون اللي غادي يقدر يخدم به؟ غادي يقدر يخدم به مثلا لو دويان ديال لونيفرسيتي ولا شي حاجه بحال هكا، مثلا يعرف انه لو نومبر دي ستوديون ادمي باش مثلا الا كان عنده لو نومبر دي ستوديون ادمي قليل يقدر انه يهبط لو سوي دادميسيبيليتي اكسيتيرا. يعني ابارتير دو سيستيم دانفورماسيون غادي يقدر يعطي دي ديسيزيون باش يحسن الصوره ديال اليونيفرسيتي ويحاول يجيب اكبر عدد ديال لي ستوديون عنده. الوغ تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا لا فيديو، تنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. سي ما فهمتوش شي حاجه ولا شي حاجه ما كانتش باينه في لا فيديو ما تنساوش انكم تخليو لي كيسيون تحت في لي كومونتير، وما تنساوش انكم ديروا سبسكرايب باش تجيكم لا سويت ديال هاد لا سيري هاد الفورماسيون، وما تنساوش ديروا سبسكرايب حيت غادي يكونوا بليزيور فورماسيون بليزيور دون. الوغ على لا بروشين فيديو. Go tell 'em that we